لاعبين التوانسة اليوم داخل في مخهم، معناتها لاعبين ولا توانسة داخل في مخهم ان نحن عندنا une chance مع فرنسا. ما عندنا حتى chance مع فرنسا، لا لا، ما عندنا حتى chance، ما عندنا حتى chance مع فرنسا. معناتها باللعب هذايا روحنا. وبال équipe هذيا، لا لا لا، تنجم تقول انت tu vas jusqu'au bout. باهي، اسمع دقيقة برك، فما مقابلات اخرين تلعبت اليوم لازمنا نحكيو عليهم زاده. في مباراة السعودية وبولونيا باش نرجعوا للملاعبيه نتاعنا، لكن الناس زاده تحب تفرج في اللي صار اليوم. حكينا عن مباراة الارجنتين، نمشيو نحكيو شوية على السعوديه، لكن قبلها نحب نذكر بانه بمزود الانترنت والمساند الرسمي لمشجعي المنتخب الوطني بمناسبة مشاركتنا في مونديال قطر 2022، معها خير بين. ناخذ نشوف شوية صور من مباراة السعودية بولونيا وهزيمة بولونيا الاعلامي الكبير، لكن قبل هذايا نشاهدوا هذا ال VTR و spot بي وبعد نرجعوا. جال ما كيفاش، هذاك علاش بي حفلتها ببروموات الانترنت وفريات ما توفاش، ابتداء من 39 دينار و400 في الشهر، وتزيد على كل abonnement VDSL التركيب بلاش. مالا زورونا على موقعنا bee.net.tn ولا كلمونا على 71 100 440. بي، الانترنت معنا خير.